السلام عليكم. تحية لإخواني الكهربائيين، تحية للمتابعين ديال القناة الكهربائي المحترف. اليوم غنهضروا على كما كتشوفوا، غنهضروا على فيديو جديد ان شاء الله. غنهضروا على كيفاش تحصل على رخصة الكهربائي المعتمد، يعني لاغريمون، كيفاش غتحصل عليها، شنو هي الشروط، شنو هي المعايير، شنو المطلوب باش تولي انت اغريي وتكون عندك لاغريمون ديالك نعمات وتولي تخدم بها ان شاء الله. اذا على بركة الله غنبداو بالوثائق. اول حاجه يعني كتمشي للمكتب الوطني للكهرباء، كيعطوك 3 ديال الوثائق هادو، ومن بعد ان شاء الله في نهايه الفيديو غنهضروا على الوثائق الاخرى اللي غتجيبهم انت من عندك، ومن بعد ما نهضروا على الماتريال والمعدات اللي طالبين لك في هاد الوثائق وشنو طالبين فيهم. يعني الوثيقه الاولى كما كتشوفوا، فيش دو رينسينمون دانستالاسيون دانستالاتور الكتريك. Fiche de renseignement d'un installateur électricien pour demande d'agrément انستيليك. يعني هذه واحد الفيشي كتعمر فيه المعلومات ديالك كما كتشوفوا، كدير فيه الصوره ديالك وكدير البرونوم والنوم، يعني الاسم ديالك الكامل ورقم البطاقه الوطنيه ولادريس بيرسونيل، لادريس الشخصيه ديالك فين ساكن، وكدير لادريس ديال اللوكال، المحل، العنوان ديال المحل ديالك، وكتزيد تعمر هاد المسائل الاخرى، التليفون ديالك، معلوماتك الشخصيه كامله، والدبلوم والكواليتي البروفيسيونيل، كلشي هادشي كتعمرو في هاد الليسته هادي. من بعد فيها تاني فيريفيكاسيون دو دوسي بار لو شاف داجونس، يعني الشاف ديال رئيس المصلحه كيسنيك فيها باش كيثبت بان راه دفعتي الدوسي ديالك. من بعد كاين الوثيقه الثانيه، هاد الوثيقه رقم 2 كما كتشوفوا في الصوره، اني دو، فيها ليست دي موين ماتريال دانستيليك، يعني المعدات والاجهزه اللي خاص تكون عندك باش ان شاء الله تحصل على لاغريمون. يعني كيعطيوك هاد الوثيقه باش انت كتعرف الماتريال اللي غتاخذ، الماتريال اللي خصو يكون متوفر عندك في المحل عندك منين غيخرجوا، حيت كيديروا معك واحد الموعد وكيخرجوا عندك المحل وكيشوفوا هاد المعدات كامله خصها تكون عندك موجوده. يعني هما تيعطيوك هاد الليسته باش تمشي توجدها على خاطرك وديك الساعه كيجيو عندك. وكاين واحد الوثيقه ثالثه حتى نهضروا عليها شي شويه. المهم بالنسبه لهاد الوثيقه هي اللي فيها الماتيريال، حنا غنهضروا على هاد الماتيريال اللي طالبين لك، شنو هو المعدات، شنو هو الماتيريال اللي في هاد الليسته كامل ان شاء الله. غندويو عليه وغنشوفوه بالصور ان شاء الله كما كتشوفوا. فهاد الوثيقه مقسمه على فيها بزاف ديال الفقرات، يعني كاين الفقره الاولى فيها لاباري دو ميزير والكونترول، وفيها الويتيل يعني الويتياج يعني المعدات، وفيها الماتيريال دو سيكوريتي، وفيها الماتيريال ديال الوقايه يعني الاسعافات الاوليه، وفيها السلالم، وفيها لي طون لو توني دو طرافاي يعني البدله المهنيه. يعني هنا في لي زاباراي طالب لك لاباري دو ميزير دو كونترول، يعني اول حاجه طالب لك كونترولور يونيفرسيل، يعني جهاز ديال القياس ديال يعني اللي كتخدم به في الكونترول ديال الضوء عادي معروف. طالب لك تيلومتر يعني داك لاباري دو ميزير دو ريزيستونس ديال لاطير، هاي لاباري اللي كتعبر بها لاطير، فهمتي؟ لاباري ميزير دو لاطير معروفه هذه، يعني كل الكهربائيين كيعرفوها. وكما كان سبق الناس اللي تبعوا القناه ديالي راه شافوا الفيديو ديال هذيك اللي فيه خاص بلاطير، يعني كيفاش كنعبروا شنو الجهاز ديالو. يعني هنا هاد لاباري طالبينها حتى هي خص تكون عندك، كتعمر هاد المعلومات في هذيك الوثيقه، كدير فيها لا مارك وكدير فيها النيميرو دو السيري ديال هذاك الجهاز. طالب لك ديتيكتور دو طونسيون بي تي اي كونترولور دو شومب. يعني هنا ديتيكتور واحد الجهاز كيديتيكتي وكيكونترولي الكابل، كيكونترولي لا طونسيون، يعني واش كاينه ولا ما كايناش، يعني بغيت تخدم في شي ريزو، يعني كتقلب واش فيه الضوء ولا ما فيهش، يعني من دون ما تجرح الخيط ما دير حتى حاجه، كاين داك لاباري كدوزو من الفوق منه كيعطيك واش كاين الضوء اولا ما كاين باش تخدم على راحتك. يعني حتى هي كدير لا مارك ديالها كتقيدها وكدير نيميرو دو سيرو كتقيدو في هاد الوثيقه هادي. وكاين ميزور دو زيلمون 500 فولت، كاين هاد الجهاز اللي كيعبر شنو لك يعني الخيط
واش مزيان ولا مجروح، ولا واش كيقيس في الارض، واش كيقيس في شي حاجه، واش يعني ما كاين شي، واش ايزولي مزيان ولا لا. كاين الفقره الثانيه هي الويتياج ديال الماتريال. هاد الماتريال اللي طالبين ليك هو هذا غتشوفوه بالصور، وغندوي عليه بالسميات ديالو هنايا كما طالبين. يعني هاد الليسته راه المكتب الوطني للكهرباء هو اللي دايرها، وهو اللي طالب هاد الماتريال ماشي انا. يعني بعض الاحيان كتلقى شي تعليقات في هذا، الله المستعان. يعني يقول كان هذا الماتريال ما نخدمش به، ولا انا ما صالحش ليا، ولا انا ما بغيتش هادي، ولا ما عنديش، ولا. فهذا هما اللي طالبينه، دايرين هاد الليسته وكاتبين فيها داك الماتريال اللي خصو يكون عند اي كهربائي بغى يتحصل على لاغريمون، كيخصو يتوفر فيه هاد المعدات اللي هنا، سواء كتخدم بهم ولا ما كتخدمش بهم. المهم هما خصو يجيو يلقاو المحل ويلقاو عندك هاد الماتريال هذا. يعني هادشي دايرين هما المسائل ديالهم مضبوطه، وانت داك الساعه كل واحد كيفاش كيخدم، كل واحد طريقه العمل ديالو. كيتقول لك لا انا ما كنخدمش بهادي، ولا هادي ما عمرني خدمت بها، ولا هادي ما كنخدمش. فهما طالبين لك هادشي وفروا ليهم وهذا. يعني طالبين لك كيس دويتياج فيد، صندوقه ديال الماتريال خاويه. هادي هي هادي اللي في الصوره، حطها خاويه. وطالبين لك ساكوش اويتيل فيد، واحد الشاكوش اويتيل فيد يعني خاوي، صاك خاوي. وهذيك الصندوقه حتى هي كتحطها خاويه، وعاد كتستف داك الماتريال باش كل حاجه كيشوفوها وكيتبعوهم هاد الليسته، باش كيبوانتيو على هذاك الماتريال اللي عندك كامله في هاد الليسته هادي، واش كاين واش متوفر ولا ما متوفرش. اذا طالبين المارتو ديال 500 غرام، وطالبين الماسيطه ديال 1000 غرام. المارتو الماسيطه يعني هذيك باش كنخدم باش كتحفر عادي. طالبين الماسيطه صغيره وحده كبيره، وطالبين البيران كذلك كما كتشوفوا في الصوره. البيران فيه ماركت سميتو. من بعد طالبين البانس يونيفرسيل، هاد البانس العادي اللي كنخدموا به، بانس عادي يونيفرسيل. وطالبين البانس كوبون. بانس كوبون يعني هادشي هادي المعدات راه تقريبا اغلب الكهربائيين راه كيكون عندهم بانس كوبون وبانس ادينيدي باش كندينيديو الخيوطه. وكاين بانس اسيرتي بور لي بوتيت كوس، البانس ديال لي كوس اللي كيدير لي كوس ديال لي كابل ديال السوبل، ديال الكابل السوبل. كتبغي دير الكابل السوبل كتعرفوا كيكون فيه كدير فيه لي كوس. هذاك البانس اللي كيبريسي هذوك لي كوس تا هو خصو يكون عندك. بانس اسيرتي. طالبين لي كلي الكلامونيت، الكلامينو موليت ديال 30 ديال 30 ملم. يعني الكلامونيت عاديه هذه تكون بلا ليغون ديال، يعني منطقيا المسائل الكهربائيه ديما خص الماتريال ديالو يكون مغلف، يعني يكون ايزولي. دونك طالبين الكلامونيت، وطالبين سيري دو كلي بلات من 8 حتى 17. السيري ديال السوارت بحال هذا اللي في الصوره كما كتشوفوا، من 8 حتى 17. هاد لاكيس بحال هكا ديال الماتريال المجموعه ديال السوارت خص تكون عندك حيتاش كتخدم بها دائما. من بعد طالبين الكوطو ديال الكتريسيتي، موس ديال الكهربائيه، موس باش كتخدم، يعني فيه اشكال وانواع كما كتشوفوا في الصوره. من بعد طالبين السيك دو ميتون، منشار ديال الحديد، المنشار، هذا المنشار ديال الحديد كما تشوفوا في الصوره. تبعوا عليه بيرسوز امان الكتريك، بيرسوز هاد هيلتي شونيور كذا. والطرونيفيس، طرونفيسات كبار وصغار بلا امريكان، يعني يكون عندك منهم. طالبين لي طرونفيس من 6.5 حتى داك 150، يعني طرونفيس كبير. وكاين الطرونفيس اللي صغر منه ديال 4.4 مضروب 150. هاد ديفيرونس ديال لي طرونفيس، راه انت كيكون عندك طرونفيسات في الاشكال والانواع راه ضروريين. النيفوابيل يعني ميزان الماء. وتري ديت لونغ دو شان، يعني الملاسه الصغيره. الملاسه الصغيره وراه هذه تكون عندك، سواء تخدم بها مثلا شويه، ممكن اللي كيخدم بها كتكون عندك. وطالبين لك تريل دو ماسون، يعني الملاسه ديال البنايه هاد الكبيره من النوع الكبير. يعني طالبين ملاسه صغيره وملاسه كبيره، هما طالبين هاد الشيء دايرين لك في هاد الليسته. يعني هاد المسائل خصها تتوفر عندك.
وطالبين لك كور دو تراساج افيك بودر، يعني اش كنسميوها هذيك الوطره اللي فيها الصباغه، الوطره اللي فيها الصباغه بالصباغه ديالها افيك بودر، يعني كنقولها لكم ميكس. وطالبين لك ميزان الخيط، يعني هاد الماتيريال ميزان الخيط يعني الخدمه ديالو قليله ولا نادرا كاع، يعني قليل تلقى الكهربائي اللي كيخدم به، حيت هاد ليستا راه يعني عندهم هما باقيه هي اللي معتمده. هذاك الشيء اللي فيها راه كندويو عليه. طالبين من بعد هاد الليستا ديال الماتيريال، كاين واحد لابارتي ديال الماتيريال دو سيكوريتي. الماتيريال دو سيكوريتي كاين اسيدي طالبين لك ليغون دو طرافاي، يكون عندك جوج ديال ليغات ديال الخدمه، يعني ليغات ديال الخدمه هادو. عاد الكاسك اونتي شوك، يعني ضد الضربات ولا كذا، يعني كاسك يكون كاسك مزيان. طالب لك هارنيس سونتير دو سيكوريتي كومبليس جوج. طالب لك السمطه، لا سانتور ديال ديك السمطه اللي كنطلعو بها البوطو، السمطه كومبلي تكون ديك ديال اللي كتشد في الظهر كتشد الكتاف، يعني دو سيكوريتي كومبلي يكون عندك منها جوج. وطالبين لك اسيدي كورد دو سيرفيس ديال 20 كورده ديال الخدمه ديال 20 متر اللي كتكون مع الجراره، راه كاينه من هذا الشكل في الصور اللي كتشوفوا، كاين فيها اشكال كثيره موجوده عند الدروغري، فيها 20 متر بالجراره ديالها. طالبين كذلك الشاسور دو سيكوريتي، الصباط ديال الخدمه، يعني الشاسور سيكوريتي الحذاء ديال الخدمه راه معروف، راه الاغلبيه الحمد لله دابا ديال الكهربائيين راه كيلبسوا هاد المسائل كيخدموا بها. الشاسور دو سيكوريتي يكون عندك منه جوج. و لينيت دو بروتيكسيون بلون، يعني النظر البيضين ديال الغبره، يعني المسائل الماتريال، هاد المسائل ديال السيكوريتي راه يعني ضروري خص يكون عندك كهربائي، ضروري راه مهمه ماشي اختياري، يعني هاد المسائل ديال الكهربائي اللي باغي يخدم راه كتكون عنده هاد الماتريال. المعلمين اللي هما خدامين معلمين راه كيكون عندهم هاد الماتريال وضروري خصو يكون عندك. فهما دايرين لك هاد ليستا باش طالبين لك داكشي باش تعرف انت راك كهربائي. هنا واحد الماتريال دو سيكور، يعني مسائل ديال الوقايه، طالبين البواط ميديسان، البواط ميديكال ديال السكور في هذيك المسائل الاوليه، بحال قلتي ديال البواط ديال الاسعافات الاوليه كما كتشوفوا في الصوره، يكون فيها بيطادين، القطن، شي حاجه الانسان تجرح تلقاه حداك باش تعالجو ولا شي حاجه. كما كتعرفوا مينات الكهرباء يعني مينه خطيره، يقدر الانسان يضربو يدو بموس، يقدر يضربو يتجرح بشي سلك كذا، بزاف ديال الحوايج كتلقاهم في الخدمه، طلع على مسمار طلع على كذا، كيكون عندك شي اسعافات اوليه يعني بيطادين شي حاجه شي شويه نيطوي الجرح بعدا ريثما تمشي عند الطبيب ولا كذا. هنا طالبين لي الشيل عاوتاني، يعني لي الشيل طالبين واحد جوج ديال السلالم، طالبين لك السلم سامبل، يعني السلم الشيل سامبل ديال 4 متر، هاد السلم بحال هكا يعني عادي ديال 4 متر. وطالبين هذا كيخدم في لي فاصاد وكذا. وطالبين الشيل دوبل ديال 6 متر، يعني السلم دوبل ديال 6 متر، هذا تقدر تخدم فيه في البوطونيت وتقدر تخدم فيه في المكازات وكذا، يعني هذا تا هو طالبينو ليك. من وراء هاد السلالم طالبين توني دي طرافاي، يعني البدله ديال الخدمه، كومبينيزون ولا البلوزه دو طرافاي، يعني يكون عندك منها جوج. وطالبين الفيتمون دو بلو، يعني البدله ديال الشتاء اللي كتشوف ديال البلاستيك. المهم هادشي طالبين يكون عندك في المحل ديك الساعه انت خدم بيه ولا ما تخدمش بيه لبسو، يعني كل واحد. وهذا ما هادشي يعني صراحه يعني فيه مهم هادشي يكون عند الكهربائي، يعني هادشي منطقيا يعني راه خصو يكون عند اي كهربائي باش يخدم مزيان ويكون يعني مقبول حتى عند الكليان وكذا. الا مشيت عند الكليان مثلا جا عندك المحل وكيشوف هذا الماتريال عندك وعندك، يعني راه كيثيق هذا الكليان وكيقول بان هذا السيد راه كهربائي مهتم لهذه المهنه وباغي يخدم. عكس الا جا وما لقاش عندك ماتريال ولا هذا، يعني راه ماشي كهربائي هذا. اذا كما قلنا هنا نشوفوا القضيه ديال الوثائق المطلوبه.
اللي كيطلبوها لك من بعد هاد المسائل هادي. يعني كما شفتوا هاد الوثائق هادو راه كتمشي عند المكتب الوطني للكهرباء وكتقول لهم بغيت ندير لاغريمون، وكيعطيوك هاد الوثائق هادي باش توفر هاد الماتيريال، وكيعطيوك هادي باش تسجل فيها المعلومات ديالك، وكيعطيك واحد الوثيقه الثالثه هي هادي اللي كتشوفوا engagement d'un installateur pour la réalisation des installations intérieures et branchement base tensionnée. كتقيد فيها المعلومات ديالك، السميه ديالك ورقم البطاقه الوطنيه، وكيعطيك لاغريمون داك سميتو المعلومات ديال كامل، النيميرو ديال لانستيليك وديك المسائل كامله، وكتجيليزيها. هذه كتجيليزيها، هاد الوثيقه كتجيليزيها وكديرها مع الدوسي، يعني باش كتدفع هاد الوثيقه من بعد كيما قلنا نهضروا الوثائق. من بعد ما هضرنا على الماتريال نهضروا الوثائق. قلنا هاد الوثيقه كتجيليزيها، كتقرا هادشي اللي فيها هنا، الشروط وشنو هو الحدود العمل ديالك في هاد لاغريمون، شنو هو اللي عليك وما لك وما عليك. يعني فيها بزاف ما يتقال. المهم داكشي راه عادي، يعني اللي هو كهربائي ديك الخدمه ديالك راه معروفه، الحدود ديالك معروفه راه باينه. فمن بعد كما قلنا غنهضروا على الوثائق المطلوبه. الوثائق المطلوبه كما كتشوفوا عندنا هاد الليسته هادي ديال الوثائق، يعني وثائق بسيطه جدا، يعني راه في المتناول، ما كاينش حاجه فيها صعيبه. نسخه من البطاقه الوطنيه، ونسخه من شهاده التكوين المهني، يعني دبلوم او لا يعني الكفاءه المهنيه. يعني نهضروا على الدبلوم ونهضروا على الكفاءه المهنيه. بالنسبه للدبلوم كما كتعرفوا كاين اللي عنده تخصص وكاين اللي عنده تاهيلي، فكلاهم بحال. بالنسبه اللي ما عندوش دبلوم، هنا اللي كيكون عنده كيخصو يمشي للمعهد ويدير ويطالب بديك الكفاءه المهنيه. كتقرا واحد 60 ساعه، يعني فيها تقريبا المده ديال شهر ولا شهرين، وكتخلص واحد المبلغ ديال المال، وكتقرا كتكون واحد الجروب وكيقراو باش ياخذوا هاد الدبلوم. بعد ما كتاخذوها كتدفع في الدوسي ديالك بهاد الماتيريال، هاد الشيء نفس الشيء، يعني كتولي عندك مقابل ديال الدبلوم، كتولي كفاءه مهنيه. الصور الشمسيه، 4 ديال الصور الشمسيه، وشهاده الاعفاء الضريبي، هذه كتاخذها في دار الضريبه. شهاده الاعفاء الضريبي كتاخذها في دار الضريبه، كيعطيك واحد الوثيقه بان انت ما عندكش، ما كتخلصش ضرائب، ما تابعتش، ما عندكش شي شركه، ما عندكش حاجه. يعني راه باش من هنا كتبدا معاهم في هذا بحال كتسجل في الضريبه عندهم. واخرى واحد الوثيقه كتوفر على العنوان ديال المحل، يعني مثلا الا كنتي كاري محل كدير ديك الكونطرا ديال المحل، او لا كنتي المحل ديالك راه كدير يعني وثيقه اللي كتدلي اللي كتثبت العنوان ديالك بانك انت في هذاك المحل. وشهاده عدم العمل، شهاده عدم العمل كتصايبها في هذا في المقاطعه ولا الدار اللي تبع ليها، باش تبين بان راه ما خدامش حتى شي حاجه اخرى من غير هذيك مهنه الكهرباء، يعني ما تابعش للقطاع عام ولا قطاع خاص ولا، يعني فقط كتخدم الكهرباء. هذه هي الوثائق المطلوبه، والله يوفق الجميع ان شاء الله ويحصل المسائل ديالو، والله ييسر الامور، ونتمنى تتفاعلوا معنا ان شاء الله. واللي عنده شي سؤال شي حاجه يخليها في التعليقات، باش ان شاء الله مع كنجمع واحد العدد ديال الاسئله والاخوان البحوث ديالهم كندير بحث وكنقاد